السلام عليكم ورحمة الله. سنبدأ اليوم من حيث توقفنا في الحصة السابقة. في الحصة السابقة كنا توقفنا عند هذا الديابوزيتيف، وكنا قلنا بأن لو سيستيم دو ديتكسيون دانسوندي لي كونستيتيون ديالو كيتكون من ان سيستيم دو ديتكسيون دانسوندي اللي كيجمع المعلومات الكوليكت لي زانفورماسيون، وكاين ان سيستيم دو تريتمون اللي هو سيستيم دو ميزون سيكوريتي انسوندي كياخذ هاد المعلومات المعطيات اللي كتجينا من هنا، لي دوني اللي كيجيونا من هنا، وكيدير ليهم لاناليز التحليل ديالهم، وكيعطي دي كوموند ليفاكياسيون اي لو كومبارتيمونتاج. هادشي كنت تكلمنا عليه في الحصه السابقه، اون فا ديطايي هادشي ان شاء الله. دونك لا بليبار ديال لي سوسيتي في لا سيكوريتي انسوندي كيستعملوا فقط هاد لا بارتي هادي، كيستعملوا غير هاد la centrale de détection d'incendie ou bien tableau de signalisation ولي ديتيكتور اوتوماتيك والديكلونشور مانيال. وهذا الشيء ما كيستعملوش الا في المناطق اللي عندها واحد الحساسيه كبيره، خصوصا بار اكزومبل تاع مثال مثلا لي داتا سنتر. دونك ان سيستيم دو ديتكسيون دانسوندي كيتكون من لا سنترال سي دي اي او بيان تي اس طابلو سينياليزاسيون، من ديكلونشور من ديتيكتور اوتوماتيك اللي فيه الاوبتيك وفيه التيرميك، والتيرميك فيه جوج الانواع، التيرموستاتيك والتيرموفيلوسيمتريك، وكذلك فيه الديكلونشور مانييل، وبيان سور كاينه لا سيرين ما درناهاش هنا، ما بيناش هنا، حتى هي كاينه في هذا لو سيستيم دو ديتيكسيون دانسوندي. Bon, il existe deux types de systèmes dans les systèmes de détection d'incendie. Bon, كاين les systèmes conventionnels وكاين les systèmes adressables. دونك كاين اختلاف كبير ما بين هاد لو سيستيم اللي هو كونفونسيونيل وما بين السيستيم ادريسابل. غنعطي مثلا غير كيلكو زيكزامبل. في هاد الكونفونسيونيل في لا سونطرال دو ديتيكسيون دانسوندي تنخرجوا بليس او موان، لا زون كتخرج بليس اي موان، كتمشي لي ديتيكتور ولي ديكلونشور مانيول، وفي لافان ديال لا زون كنديروا ريزيستانس فان لين، كنديروا واحد لا ريزيستانس بور فيرمي لا بوكل ou bien la ligne. Le système adressable كيخرج بليس او موان وكيمشي لي ديتيكتور لي ديكلونشور مانيال وكترجع لا بوكل بليس او موان. دونك كاينه بليس او موان اونطري وكاينه بليس او موان سورتي. دونك كيمشي لا بوكل بليس موان وكترجع بليس موان سونطري. هذا غير اكزامبل واحد ديال الخاصيات ديال هادو مثلا في الكابلاج، اما راه كاين اختلاف كبير بيناتهم. دونك اليوم غنشوفوا لا زون دو ديتيكسيون دانسوندي. شنو هي ان زون دو ديتيكسيون دانسوندي؟ C'est un endroit surveillé par un ensemble de détecteurs d'incendie DA ou par un ensemble de déclencheurs manuels. دونك لا زون هي واحد المكان فيه بزاف ديال لي ديتيكتور، سوا واحد سوا جوج سوا، وفيه دي ديكلونشور مانيول. هاد الديتيكتور اوتوماتيك ولي كي سي ال ديتيكت لو فيمي او بيان لا فلام او بيان لا شالور كيعطي الارم. والديكلونشور مانيول الا شفنا حنا العافيه مثلا كنديكلونشيوه مانيولمون. ان زون كونتيان جيسكا 32 ديتيكتور، هذه لا موين. il peut contenir plus et moins, il peut contenir moins. Donc 32 détecteurs et plusieurs déclencheurs manuels. Donc les détecteurs محددة بار زون، ولكن لي ديكلونشور مانيول غير محددة. علاش؟ لأن الديكلونشور مانيول ما كيكونسوميش لو كورون، فقط كاين واحد الكونتاكت. ان ديتيكتور peut surveiller une superficie de 25 متر كاري. دونك لا موين. دونك الا حطيتي واحد ديتيكتور دانسوندي في واحد بلافون راه كيسوبرفيزي واحد 25 متر كاري. دونك هذيك 25 متر كاري اي حاجه وقعت فيها فلام فيمي شالور sera détecté par le détecteur d'incendie. هنا عندنا ان اكزامبل دو كابلاج فيه ان سنترال وفيه لي ديتيكتور تيرميك، ديتيكتور
دو فلام، ديتيكتور اوبتيك، ديكلونشور مانييل، وكاينين دي زون. مثلا عندنا هاد اللوكال ديال بوست دو ترانسفورماسيون غنحطو فيه ان ديتيكتور تيرموفيلوسيميتريك. هاد التيرموفيلوسيميتريك يمتى كيرياجي الا كانت اون فارياسيون بروسك دو لا طومبيراتور. مثلا هذاك البوست فيه واحد 25 دوغري، فيه واحد الظرف وجيز واحد الثواني وصلت مثلا 80 دوغري ولا 70 دوغري. دونك هنا هاد التيرموفيلوسيميتريك كيعطي لالارم. وهذا سي لانديكاتور داكسيون، هذا كيكون فوق الباب. بار اكزومبل عندنا بزاف ديال لي لوكو، بزاف. مثلا عمري فاش كتدخل لشي كلينيك كتلقى لي شومبر بزاف، وكل شومبر فوق منه وحده بحال هاديه. دونك السيد ديال السيكوريتي الا سمع بان لا سيران خدامه، راه كاينه شي انسوندي، كيشوف غير هادو، كيشوف على لي زانديكاتور داكسيون، كيعرف فين كاينه الفيمي ولا فين كاينه العافيه. كيكونوا هما فوق من الباب، غير كيوقع في الكولوار يشوف، كيبان ليه شاعل مثلا هنا في شي شومبر، كيمشي ديريكتومون لهاد الشومبر. دونك هنا لنفرض مثلا ان عندنا بوست ترانسفورماسيون، كنحطو فيها ان ديتيكتور تيرموفيلوسيميتريك بالانديكاتور داكسيون ديالو كيكون فوق الباب. الجروب الكتروجين حيت كيديجاجي لو فيمي، دونك ميمكنش تحطو فيه اوبتيك، غنحطو فيه دو فلام باش الا شعلات العافيه في لو ديبي ديالها كيعطينا اون الارم. وهاد الانديكاتور داكسيون كيكون فوق الباب. هذا ستا لوكال تكنيك غنديرو فيه ديتيكتور اوبتيك دو فيمي، يعني الديتيكت لا فيمي الا كانت شي دخان ولا شي حاجه. هذا بوست سيكوريتي، فيه كيكون سيكوريتي، لاجون سيكوريتي كيكون هاد ديكلونشور مانيال. مثلا شعلات العافيه وما شافها حتى واحد، شاف على السيكوريتي، غيجي غيورك هنا الفا بريسي هادي وغتخدم لا سيرين، والناس غاديين يخرجوا باش يبعدوا من العافيه ولا الدخان. واحد نزلة برد شافاكم الله عذبتنا. دونك l'indicateur d'action. L'indicateur d'action est un voyant lumineux installé au-dessus des portes d'accès d'un local contenant un ou plusieurs détecteurs dans le but de localiser facilement l'alarme. كيف ما قلنا من قبل، هاد l'indicateur d'action تيكون فوق البيبان باش لوكاليزيو فاسيلمون فين كاينه l'incendie. Donc, c'est un exemple de câblage d'un détecteur conventionnel. Donc, là, c'est la centrale TS ou bien CDI qui n'est plus ou moins la zone qui est plus ou moins كتمشي للديتيكتور الاول، من الديتيكتور الاول كتمشي للديتيكتور الثاني، وفي الاخر الديتيكتور الاخراني كنديروا فيه واحد لا ريزيستانس بور فيرمي لا زون. دونك هاد لا ريزيستانس لا فالور ديالها هي 4 كيلو فاصلة 7، 4 كيلو اوم فيرغول 7. كذلك بالنسبه للسيران، راه الا ما كانوش هاد لي ريزيستانس في هاد بوكل، راه ما غتخدمش لينا سونطرال، ما غيخدموش الديتيكتورات وما غيخدموش هاد لي ديفيزور سونور، وغتبقى ديما عاطيانا ديرونجمون، غيبقاو ديما دي زالارم خارجين لينا. دونك ضروري خاص يكون ان ريزيستانس في هاد بوكل، سوا في لي ديفيزور سونور، سوا في لي ديتيكتور دانسوندي. دونك الكابلاج، باش كنديرو الكابلاج ديال لي ديتيكتور دانسوندي، كنديرو بهذا الكابل اونتي فو. هذا الكابل اللي ريزيست او فو، كتشعل فيه العافيه ولكن اللي ريزيست كيبقى واحد المده. دونك لا سيكسيون اللي خصنا نخدمو بها هي 9 ديزيام. دونك هذا يلغولي لي ديتيكتور مع بعضياتهم، اي لي ديكلونشور مانيال مع بعضياتهم، او بيان لي ديتيكتور اي لي ديكلونشور مانيال. دونك نخرجوا من السونطرال ديال ديتيكسيون دانسوندي بهذا الكابل، بهذا الكابل وكنكابليو به لي ديتيكتور اي لي ديكلونشور مانيال. بالنسبه للكابل سي ار ان، هذا سي ان كابل اونتي فو، هذا ما كتشعلش فيه العافيه نهائيا. في كنستعملوه من لا سونطرال لا سيران، حيت لا سيران خاصها تبقى ديما خدامه، الكابل ما خصوش يتحرك. وكنستعملوه في لي زاسيرفيسمون. شنو هي لا سيرفيسمون؟ مثلا عندنا واحد
معمل فيه لا كليماتيزاسيون. دونك ملي كتشعل العافية خاص لا كليماتيزاسيون تسكت اوتوماتيكمون. علاش؟ لان العافية شاعلة والكليمة خدامة كتصوت عليها البرد، غتزيد تقوى العافية، غتكثر العافية. دونك لا سيرفيسمون هي لورسك لا ديتيكسيون دانسوندي سو ديكلونش، لا كليماتيزاسيون دوا ساغيتي اوبليغاتوارمون. دونك الكابلاج كيكون بهذا الكابل سي ار اللي هو اونتي فو، ما كتشعلش فيه العافية. وكاينين بعض الشركات ولاو كيستعملوا هذا الكابل اونتي فو في كلشي، في الكابلاج كامل، ميم في ليكليراج ولاو كيستعملوا هذا الكابل، سيرتو في لي زوطيل. دونك بالنسبه لإن سونطرال دو ديتيكسيون دانسوندي كيكون فيها دو سورس داليمونطاسيون. كاينه ان سورس بريمير اللي هي 220 فولت. 220 كتدخل هنا، كاين واحد لا كارت داليمونطاسيون فيها ان رودريسور، فيها ان ترانسفورماتور اي ان رودريسور. دونك كتحول هاد لو كورون 220 فولت، هاد طونسيون 220 فولت كتحولها الكورون كونتيني، تحولها ان طونسيون كونتيني 24 فولت كونتيني. وفي حالة ما إلا تقطع الضوء، لا تقطع 220 كيدخلوا الباتريات. عندنا دو باتري هنا، هذه فيها 12 فولت وهذه فيها 12 فولت. دونك في حالة ما إلا تقطع السيكتور 220 فولت كتبقى لاليمونطاسيون اسيوري بار لو سوكور اللي هما الباتريات 24 فولت دي سي. شنو هما لي ديفو اللي ممكن يخرجوا لنا في ان سونترال دو ديتيكسيون دانسوندي؟ باش تعرف بان ان سونترال ديال لو سيكوريتي كونتر لانسوندي راه خاصها تكون تري بيان بروتيجي، وخاص تكون فيها تري بيان سيكوريزي، خاصها تكون تري بيان سيكوريزي. دونك في حالة ما إلا مشى لا سورس نورمال ديال الضوء 220 كتعطينا الارم. في حالة ما إلا مشى سوكور، الباتريات مثلا ماتوا ما بقاش فيهم تيبويزاو، دونك كتعطينا الارم. في حالة ما إلا حيدنا واحد ديتيكتور، جا شي واحد حيد ديتيكتور من بلاصتو كتعطينا الارم. في حال ما حيدتي لا سيران، شي واحد جا حيد لا سيران من بلاصتها كتعطينا الارم. دونك الا حيدتي لا ريزيستونس ديال الفان بوكل كذلك كتعطينا لي زالارم. دونك اي حاجه نقصتيها من لو سيستيم دو ديتيكسيون دانسوندي، اي حاجه نقصتيها كتعطينا لالارم. هذا كيبين بان هاد لو سيستيم دو ديتيكسيون دانسوندي راه مديور بور لا سيكوريتي، ماشي غير انستالي وما خدامش. دونك في الحصه القادمه ان شاء الله غنزيدو نديطايو هاد لو سيستيم كونفونسيونيل. والى ذلكم الحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.